الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونصلي ونسلم على خاتم أنبيائه وأشرف رسله سيدنا ونبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، شهركم مبارك، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الحمد لله أن بلغنا وإياكم شهر رمضان، وجعلنا من أهل الإسلام ومن أمة سيد الأنام. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحبه وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. أيها الإخوة المسلمون، شهر رمضان المبارك نعمة من الله عز وجل علينا، وإدراكه منة كبرى نحمد الله ونشكره، وهذا يحثنا على اغتنام أوقات هذا الشهر المبارك. نهنئ المسلمين جميعا بحلول هذا الشهر العظيم وهذا الموسم الكريم، وهو فرصة عظيمة وسانحة كبيرة ينبغي على المسلم أن يغتنمها بالأعمال الصالحة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه بقدوم شهر رمضان، ويهنئ أصحابه بقدوم هذا الشهر العظيم. في الحديث المتفق عليه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتاكم شهر رمضان، شهر عظيم مبارك، فيه تفتح أبواب الجنان وتغلق أبواب النيران وتصفد الشياطين. فينبغي على المسلم أن يغتنم أوقات وليالي هذا الشهر المبارك بالإقبال على الله، بصحة المعتقد وتقوية الإيمان وإخلاص العمل لله عز وجل، ولزوم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومنهج سلف الأمة الصالحين رحمهم الله ورضي عنهم. كما ينبغي أن يجتهد في إتقان الصيام وإحسانه والقيام وعلى تلاوة القرآن الكريم والبذل والصدقات وأعمال البر التي لا تخفى علينا جميعا. وليحذر المسلم من التساهل والغفلة وضياع أوقات وليالي هذا الشهر الكريم. أيها المسلمون، يحل شهر رمضان المبارك والعالم لا زالت جائحة كورونا تكتنفه وتخيم على أحوال الناس. فينبغي علينا أيها الإخوة أن نتعاون مع ولاة أمرنا حفظهم الله ومع الجهات المعنية بالتقيد بالإجراءات الاحترازية والتدابير الوقائية والاشتراطات الصحية، والحرص على صحتنا وصحة إخواننا المسلمين وسلامة رواد الحرمين الشريفين. فمن أعظم مقاصد الشريعة حفظ الدين وحفظ النفس، ومن فضل الله عز وجل علينا في هذا الحرم الآمن وفي هذه البلاد المباركة أن يسر لنا الجمع بين أداء الشعائر في حفظ للدين والتقيد بالإجراءات الاحترازية في حفظ الصحة وصحة إخواننا المسلمين. ينبغي أن نحرص على التحصين وتلقي اللقاح ضد هذا المرض الخطير حفاظا على صحتنا. قال الله عز وجل: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة، وقال سبحانه: ولا تقتلوا أنفسكم. كذلك ينبغي على رواد الحرمين أن يأتوا وهم قد ارتدوا الكمامة، وكذلك الحرص على التباعد الجسدي والمكاني وعدم التجمعات، والحرص على التعقيم وغسل اليدين، كل ذلك حفاظا على مقصد حفظ الصحة والسلامة. فينبغي علينا أيها الإخوة الحرص على ذلك والتعاون مع الجهات الصحية والجهات الأمنية في توفير البيئة الصحية التعبدية الروحانية التي تجمع بين أدائنا لشعائرنا وبين تقيدنا حفاظا على صحتنا. باسمكم جميعا نرفع أسمى آيات
التبريكات والتهاني لمقام ولاة أمرنا حفظهم الله، الذين يبذلون جهودا عظيمة في خدمة الحرمين الشريفين وخدمة روادهما وتهيئة الأجواء لهم، فجزاهم الله خيرا وضاعف مثوبتهم. نسأل الله أن يجعله شهر عز ونصر وتمكين للإسلام والمسلمين، وأن يرفع هذه الجائحة عنا وعن بلاد المسلمين وعن العالمين أجمعين بمنه وكرمه. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وأعاننا وإياكم على الصيام والقيام، وكتب لنا ولكم ولوالدينا العتق من النار بمنه وكرمه، إنه جواد كريم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.